السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد اللي فيديو من الفيديو ديال لا سيري اللي كتهضر على ليكسل، انيسياسيون ليكسل. في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح واحد الحاجة مهمة قبل ما ندوزو لي فورمول. كيف ما عرفنا ان هاد لي سيلول نقدروا نديرو فيها دي فالور اللي نقدروا نبدلو التيب ديالهم من هنايا، تكست، دات، بزاف د الحوايج حسب ما كتشوف هاد المنيو ديرولونت. كيف ما هاد السيريو تقدر تاخد فورميل. الفورميل هي عبارة على واحد الفورميل نكتبوها لي كالكول، بحال مثلا نحطو هنايا فالور، نحطو هنا نحطو دو مثلا. هاد لا سيلول جي 5 غتكون هي لا صوم ديال هاد الجوج، لا ايكوال. ديما فما كنبغي نكتبو شي فورميل خصنا نديرو ضروري ايكوال عاد نكتبوها. كيف ما لا بغينا نبوانتيو على شي ادريس ديال شي سيلول ولا شي بلاج ولا شي حاجه، نديرو لا صوم ديال هاد الجوج، يعني نبوانتيو على اف بلس او 5 ايكوال هي 3. هادي فورمول. كيف ما كاينين دي فونكسيون اللي في الاكسل، كاين بزاف لي فونكسيون. كاين هاد الفونكسيون كيخدموا بها بزاف، ريشيرش في، كاين ريشيرش اش، كاين دي فونكسيون. سيفي انك طابي البداية د اسم الفونكسيون غادي يكمل لك اسيستونس غرافيك، غادي تكمل لك السميه ديال الفونكسيون كامله وتشرح لك كيفاش كتكتب مثلا غير ولا شنو هو السانتاكس ديالها. شيرش في هو السانتاكس ديالها، لا فالور شيرشي، لا ماتريس طابلو، لا ماتريس او لا بلاج، الاندكس ديال لا كولوم كنقلبوا عليها، و لا فالور بروش. من بعد غادي نشوفوا بلي ديتاي هاد لي فونكسيون ديال لا ريشيرش كيفاش كنديروا لهم، مي دابا غير باش نعرفوا شنو هما لي فورمول، شنو هما لي فونكسيون. قلنا هاد لي فورمول كاين واحد الحاجه مهمه في ليكسل بالخدمه ديال لي فورمول. حنا ملي كنبغيو نابليكيو شي فورمول على بزاف د ليدين، خصنا كنجليسيو بهاد كنجليسيو غير بهاد البلاصه هنايا وكتابليكا لا فورمول. نعطيكم اكزومبل. مثلا نحطو ندير واحد لا كولون هنايا. هنا من بين لي زافونتاج اللي ديال اون طابل، فاش كتكري طابل كيف ما شفنا في لا فيديو اللي فات، كيولي هاد لاطابل كامل فاريابل. يعني الا ما زدتي شي كولون هنايا كيحسبها على لاطابل. بحال مثلا زدنا هنايا كولون ديالاش، كولون مثلا ديالاش شنو غادي يكون، نديرو مثلا نديرو النو بوحدو، نزيدو كولون اخرى ديال برينو باش تفهموا كيفاش كيريزوني ليكسل. نو برينو حيتاش ديجا عندنا هنا نو، هنا نديرو نو كومبلي، هنا نديرو نو وهنا برينو. نمشيو هنايا نكوبيو السميه نحطوها في برينو، كنيه نحطوها في النو. ليكزارسيس شويه فيه التخربيق، فيه المانيوال، غادي نصبرو باش نتعلمو. سينيمي جمال، رضا البوعلالي. نكتبهم كاع يجونا سهل. كريمة، لا باردون هنايا سويتشيو هاد بجوج. بنياني، بلادي. هو كيكمل اصلا فاش كتكون كتكتب كيكمل سليمي. كيكمل غير السمايه اللي كانوا ديجا الفوق في هاد الليل، ماشي في لي كولون، ماشي في ليلين. غنديرو سملالي كريمة. حنا ملي نبغيو نصايبو واحد الفورميل، مثلا هاد الفورميل هي كتكون كاتيريا بين نو و برينو، تحطهم ليا في هاد نون كومبلي بلا ما نحتاج نكتبها هنا. نجي هنايا
باش كتكونكاتيني في ليكسل كاين واحد لوبيراتور اللي هو هذا هي كونكاتيني في ليكسل. يعني الا عندي واحد الفالور هنايا تكست مثلا تيست، وعندي واحد الفالور اخرى هنا تكست، باش ندير تكست ضروري خصني ندير هاد الدبل كوت، نسميها مثلا تيست 2. هذه هي لا فورمول اللي كتكونكاتيني التكست الاول مع التكست الثاني. حنا قلنا كل سيريل عندها بلاص ديالها، ان هنا غادي نديرو لادريس ديال السيريل الاولى، السميه هي الاولى نديروها بحال هكا، والادريس ديال السيريل الثانيه اللي هي بحال هكا. كنكونوا كتبنا السميه والكنيه، مي ما عندناش هنا اتاشي، بغينا نديرو اسباس، نزيدو واحد كونكاتيني اخرى هنايا، نديرو بحال هكا، نديرو فيها اسباس بحال هكا، نكونوا كتبنا السميه والكنيه بلا اسباس. الا بغينا ابليكيو هاد لا فورمول على لونسومبل ديال لي لين اللي عندنا في الطابل كامل، يسوفي انك كتكليكي على هاد، تجي لهاد البلاصه هنايا كيبان واحد السين بحال بلس، هو هذا، كتكليكي عليه دوبل فوا وكي ابليكي على لونسومبل ديال لي لين كاملين اللي عندك في داك الطابل على ود ديك الكولون. كليكيو كيف ما كتشوفوا ابليكات. ملي كتجي تفيريفي هنايا شنو كتلقى مكتوب؟ كتلقى الفورمول، شي الفورمول. لا كوبينا هاد لا سيريل وحطيناها هنايا، درنا لها كولي، كتعطينا ايرور. فوالا نشرح لكم علاش كتعطينا ايرور. هذا هو البيت القصيد من هذا الفيديو. دابا فاش كتكوبي واحد لا فورمول من بلاصه وكتحطها في بلاصه، كيمشي كيجليسي بالعدد ديال لي لين اللي عندك بالعدد ديال لي كولون اللي بحال مثلا هنايا عندي فين جليسيت هنايا، ولا كوليت هنايا في اش 7 باردون الشعر ما كيبانش ليا مزيان، اش 7. وفين كانت عندي لا فورمول ابليكيه في بي 2، يعني هاد الفرق بيناتهم من هنا حتى لهنا كامل غادي يجليسي. الا جينا نقلبوا هنا فين كيبوانتي غادي يبان لكم هنا كيبوانتي طابلو ان برينون ان طابلو ان نو، اللي هي كاينه برا الطابلو. هادشي علاش عطانا لا فالور ايرور. باش يبان لكم اكثر نحيدو الطابلو ونخليو غير لي فالور. نعطيكم اكزومبل اخر حسن. بحال مثلا هنا عندي لا فالور 1، هنا عندي لا فالور 2، 3. هنا كندير غير تخربيق ماشي شي حاجه. 5 هنا مثلا 6. نمحي هادشي ما عندي ما ندير به. مثلا هاد لا كولون هادي هي لا سوم ديال هاد جوج ديال لي كولون اللي فاتو. نديرو هادي بلس هادي، نابليكيوها على كاع لي لين اللي عندنا هنايا، نجليسيو حتى للحد ديال لي فالور اللي عندنا. هادي هي لا سوم. لا فيريفينا هنا لقاو لا سوم هي هاديك صح. فوالا الا مشيت كوبيت هاد لا فالور اللي كاينه في هاد لا كولون وحطيتها هنايا كولي عاديه، كتعطيني زيرو. علاش؟ الا جينا نفيريفيو كتلقاو ولا كيبوانتي لينا على هاد الجوج اللي كيجليسي حتى البلايص ديال لي فورمول فين خدام انا. حتى دوك لي زادريس اللي كنت خدام عليهم حتى هما كيدير لهم الازاحه كيف ما كنقول. دونك باش نفهموا هاد المساله مزيان، هادي غادي تنفعنا مزيان. الا بغينا نانيليو هاد الجليسمون ديال لي فورمول، مثلا نقولوا ليه ما تبقاش تجليسي ليا، كدير اف 4، كتمشي تسيليكسيوني لا فورمول بحال هكا، كتبقى تكليكي على اف 4، كيبان لك هنا واحد دولار قبل من لي كولون ودولار قبل من لو نومبر ديال لي لين. هنا دولار قبل من، كتعاود تكليكي هنا اف 4 كيعطيك دولار قبل من لي كولون ودولار قبل من لي. هنا جليسينا الفورمول كيف ما بدلنا غيبقى عطينا ديما نفس الشيفر. الا مشينا تجليسينا هنايا، شنو في نظركم غادي يكون الاوت كام بالنسبه لكل لين هنايا؟ فكروا معايا واحد شويه. غادي يكون هو 3، غتبقى 3 تعاود على كاع لي لين كيف ما كتشوفوا. جواب صحيح.
علاش هنايا شنو قلنا له كيف ما جليسينا ما تبدلش لي هاد لي زادريس يبقاو ديما هما. هاد المساله خصكم تفهموها مزيان هنايا باش ما تغلطوش. كاين بزاف الكونفيوجن على ود البلان. اغلبيه الناس اللي كيسولوني اسئله على الاكسل كيكونوا عندهم مشكل مع هذا. وما هذا المثال اللي عطيتكم ما عنده حتى شي معنى، مي تقدروا تطيحوا في شي سيتوياسيون اللي تحتاجوها. نفكر في شي اكزامبل مزيان. مثلا يعني مثلا عندي واحد توتال ديال 50. توتال ديال 50 نحطوه هنايا. مثلا عندي واحد ارتيكل مثلا ارتيكل واحد. ما فيش اللي بقى يقلب على السمايا. المهم ارتيكل واحد، ارتيكل جوج، ارتيكل ثلاثة. ارتيكل ثلاثة هذا البخي ديالو مثلا، ولا ماشي البخي، نديرو الكونتيتي نديروها ما كديباسيش 50 باش نحسبوا مثلا البورسونتاج ديال لي كونتيتي ديال الكونتيتي ديال كل ارتيكل شحال بعنا منه. مثلا هذا بعد منه 10، هذا بعنا منه 20، شحال بقات لينا باش نوصلوا 50؟ بقات لينا 20. حنا بغينا نحسبوا البورسونتاج ديال المبيعات ديالنا من كل ارتيكل. كيفاش ولا نديرو نديرو هنايا 15 احسن، وهنا نديرو 25. 15 هي 40، 10 هي 50. دونك دابا مزيان. الا بغينا نحسبوا البورسونتاج ديال اللي كيمثل كل ارتيكل، ولا عدد المبيعات ديال كل ارتيكل من التوتال ديال لي زارتيكل اللي هو 50، نحولوا كاع 50 نحطوها هنا باش تكون عندها معنى، ولا باش يبان داكشي اورغانيزي. توتال، هنا نديرو التوتال كيساوي لينا الصوم. هاد الصوم واحد الفونكسيون كدير الصوم، يا اما ديرو صوم يا اما ديرو بلوس. انا فيش اللي بقى يدير كل، بحال مثلا عندك هنايا دير هادي بلوس هادي بلوس هادي بلوس هادي. تخيل معايا عندك واحد مليون ديال الليلين، هادي ماشي براتيك. كتمشي علاش كدير هاد الفونكسيون هادي صوم، وكتعطيها لا بلاج، كدير لها بحال هكا لا بلاج ديالك، وهي كتصومي لك توتال. حنا بغينا نحسبوا قلنا البورسونتاج ديال اللي كيمثل العدد ديال كل ارتيكل بعناه من لا صوم كامله اللي هي 50. كنشدو هادي البورسونتاج شنو هو هذا مقسم على هذا. ملي غادي نجليسيو شنو غادي يوقع؟ طلع لنا شي ايرور. فوالا امبوسيبل ديفيزي باغ زيرو. علاش؟ حيتاش هنا قسمنا على 50. فاش جليسينا الفورمول شنو غادي يدير؟ غادي يمشي يقسم على اللي تحت على لا سيلول اللي تحت من 50. حيتاش جليسينا حنا بلي هنايا غيمشي يجليسي حتى الاخرى. ما كيجليسيش هو غير وحده، كيجليسيهم بجوج. لا فيريفي هنا فريمون نلقى داكشي صحيح. شد هادي قسم على لا سيلول اللي تحت من 50. دونك باش نيفيتيو حنا هاد المشكل نقول ليه شوف هاد 50 ما تبقاش تبدلها لينا بعد منها، جليسي لينا غير هاد غير هاد لي سيلول، هاد لي سيلول اللي كاينين هنا. باش نديرو هاد ليكزارسيس كنمشيو لاف 12، كنكليكيو على فيجي، كتسمى فيجي لي سيلول. اف 4 كنكليكيو على اف 4 كتفيجا لنا لا سيلول، كاين لا اونطري ونعاودو نجليسيو. دابا مزيان. نحولو هادشي لبورسونتاج. هذا هو البورسونتاج ديالنا ديال كل ارتيكل من التوتال ديال اللي بعنا ديال كل ارتيكل من التوتال ديال لي زارتيكل كاملين. مشينا درنا هنايا هنا 100%. غلط كيبقى ديما كيقسم على 50. تقدر تفيجي غير لي كولون بوحدهم، تقدر تفيجي غير لي سيلول بوحدهم على حسب كيف ما بغيتي. سنس حنايا هنايا خدامين عندنا غير الليلين اللي ما كيتبدلوش، نقدروا نفيجيو حنا غير الليلين وما يتبدل حتى شي حاجه، يبقى نفس الاوتبوت. مثلا درنا بحال هكا. هنا شنو درنا؟ فيجينا غير الليلين، لي كولون ما قربناش لهم حيت الدولار كاين غير قبل من الليلين. الا درنا بحال هكا عاود كليسينا ما تبدل حتى شي حاجه. فوالا ماشي مزيان. ولكن الا مشينا تجليسينا بحال هكا غادي يخسر. علاش لي كولون قلنا لي كولون ماشي مشكل.
هنا قسم على 100%. الجليسينا لي كولو، لا جليسينا الجيت اليمن غادي يخسر، حيتاش حنا في جينا غير ليلين، لي كولو ما في جيناهمش. الا بغينا قلنا ليلين لي كولو حتى هما يتفيجاو كنديرو لهم بحال هكا. الا جليسينا دابا ما غاديش يخدم لنا، فكتبقى ديما 50، ديما 50. ولا هذا هو لابارتي لي مهمه قلت نبارطاجي معكم قبل ما نبداو لي فونكسيون لي ماتريكول. نتمنى لا فيديو تكون عجبتكم، ما تنساوش تبارطاجيو وديروا جيم. اللي عنده شي كاستيون نخليها في لي كومونتير. شكرا بزاف، سيو.